السلام عليكم البنوتات، السلام عليكم خوتي والخواتات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. قبل حبيبات ما نقدم معكم هذا الموديل اللي غنعطيكم اليوم، بغيت نشكر جميع الناس، جميع اللي كيدخل عندي من اي بلاصه كيقول لي انا من الجزائر، انا من المغرب، انا من هادي. مرحبا بالخوت كاملين، مرحبا بكم، الف مرحبا في القناة ديالي. بكم نتوما باش انا كنوصل، وبكم نتوما باش فيديوهاتي كتوصل وكتطلع، بكم نتوما. يلا يكثر خيركم. الخوت جميع، لا اللي في برا ولا في يعني الداخل ولا في الخارج ولا في الدول العربية ولا الجزائر ولا تونس ولا، مرحبا والف مرحبا الدول العربية كامله. خوت وخواتات، حنايا اليوم جبت لكم واحد الموديل جديد. هذا الموديل هذا ما كنت خدمته، هذا الموديل خدمته ولكن ربي جاب فيه التيسير. انا صيبت الموديل ومشيت وريته للسيد، وسبحان الله العلي العظيم جاب عليه الرزق. وكنقول لكم الله يكثر خيركم حتى نتوما، عملوا موديلات جداد وديوها للسوق وشوفوا الناس شنو بغاو وجيو خدموا. راه الخدمة كاينه، ماشي ما كايناش. يعني غير كيقول لك يا ربي، كيقول لك سعى وانا عاونك، انا عوينك. يعني ربي راه كيقول لك سعى وانا عوينك، سيروا قلبوا، الخدمة كاينه ماشي ما كايناش. ها انتم الحبيبات، هذا الموديل هذا ديتو للسيد وريتو ليه، شاف الموديل كي داير. نتوما غتشوفوا كيفاش هو راه فيه لوينات كثيرة خدمتها وعجبو بزاف، وصيبت فيه 7000 حبه اللي دفعت في اسبوع. يعني تقولوا ان الخدمة ما كايناش، غادا نتحداكم. انايا دابا انا شاركت، بغيت نشارك معكم هذا الموديل اللي صيبت. هذا الموديل الحبيبة ديالي عندي فيه 26 في الطول وعندي فيه 15 في العرض، 15 كامل في العرض. عاد كتصايبوا هاد التقويره دي كتقطعوها. وعندي هنايا كنصايب 7 اللي كنقطع 7 في الطول ديالها 7، وعندي 3 في العرض، يعني 3 سنتيم في العرض و7 سنتيم في الطول ديالها باش كنقطعو باش كيجيني داك الموديل، حيت هذا بسطام كبير ماشي صغير، يعني ماشي الحجم ديالو صغير. عندي هنايا هاد الدائرة من بعد وغادي يعني حبيتو نشارك معكم كيفاش كنفصلوا، مرحبا نفصلوا لكم. هذا ملي كنطويو مثلا الثوب كنطويو بحال ما هكا، وكنعاود نطويه بحال ما هكا، وكندير واحد طبق يعني تبصيل او اي حاجة عندكم دائريه كنحطها هنا وكنقطع هذا باش كيعطيني هذا الشكل هذا. وهنا راه كنعبروا 3، كنخليهم طويل بحال هكا، كنديروا 3 3 كنقطعوا، كتعطينا هنايا بحال هذا الشكل هذا. هنا عندي 21 في السلسلة لان غتكون دايرة بحال ما هكا، 21 في السلسلة. اللي قلت لكم هذا البسطام راه كبير. وعندي فيه هاد الشاشيه هذه، انا مالفه كنصايبهم بالحرير، ولكن دابا غنوريكم من بعد نوريكم الطريقة ديال التصاوب بالحرير. هذا بالجلد ديالي يعني بالسكاي، سلسلة وحده. هو هذا الشكل من بعد غادا نخيطو ونصايبو ونوريكم كيفاش كنركب فيه. صافي هادشي اللي كنحتاج في هذا الموديل هذا. هذا الموديل راه زوين وتباع ليا، ويعني طلب ليا مزيان، وفيه خدمت فيه الالوان كثيرة. هادو الوان حتى هما ان شاء الله غنخدمهم المولا، حيت هذا commande خاصني ندي هذا اللون، وان شاء الله غدا نكمل لي اشكال اخرين يعني الوان اخرين. ايوا الحبيبات ديالي اجي شوفوا الطريقة ديال الخياطة، فهي سهلة وبسيطة والله يكثر خيركم. ما تنسونيش الحبيبات من like واشتراك، الله يكثر خيركم. واحد les likes وكومونتيرات، سواء عجبكم الموديل مرحبا، ما عجبكمش الف مرحبا، كنتقبل كل شيء. انا اختكم ما كنتقلقش، بالعكس انا من الخطا كنتعلم، يعني كلشي كنقبلو. ما تنساوش ليا les likes عافاكم، الله يكثر خيركم. كنتو عندكم مشكل مع ال like، ناري غنخرج لكم التليفون، ديروا like ديروا like، عندك تنساو اللي تفرج فيه 5 دقائق دوز ديروا like وشوفوا الفيديو كامل وردوا عليا الخبار. يلا حبيبات معايا باش نخيطوا هذا الموديل هذا وتشوفوا النتيجة ديالها كي دايرة. يلا تبعوني. يلا حبيبات دابا غادي نبداو نخيطوا السلسلة. دابا غندوزوا الزيت، على ديما كنقول لكم الزيت السكاي باش ما كتوحلش لينا الخياطة، يعني وحل السكاي في الماكينة. غنحيدو هادي حلينا السلسلة ونبداو. الزيت راه كاين الزيت ديال الماكينة كيتباع، الزيت اللي كنزيتو به الماكينة وكلشي. غادي نبداو على بركة الله، بسم الله. انتوما غنمشي معكم بشوية البنات باش البنات يفهموا اكثر. كتمشيو بقاو غاديين مع دائريه، فانا ملي كنكون كنخدم راه كنكون كنخدم بسرعة. هانتومايا شفتوا راه ساهل وبسيط. الجهة الاخرى كاع ما تخافوا من هذا الموديل هذا، راه كيتخدم دغيا، تبقاو غاديين معاه. الا كانت الماكينة سريعة عندكم حاولوا تنقصوا لها شوية من السرعة. بلا ما تحتاجوا ديروا لا ريطوفي هذه، حيت غادي تسدوها في الاخر. تبقاو غاديين معاه بحال ما هكا. الله يا ربي تكونوا كتشوفوا مزيان. نشوف كتحاولوا تبقاو غاديين وكدوروا بشوية بشوية. يمكن انا ما كيبانش لكم، راه نحاول نبين لكم بعد صبعاني. ها انتم البنات راه ساهل في الخدمة ما صعيبش. ها شوفوا مزيان، شفتوا خياطة ساهله بسيطة. دابا شنو غادي ندير؟ غنركب لها السلسلة. ايوا ملي غنركبوا السلسلة ان شاء الله غادي عاوتاني نرجع معكم نشوفوا كيفاش غنجمعوا. راه ساهل، ما كيتطلبش لكم وقت كثير، ما كيطلبش نهائيا وقت كثير. هانتوما يا انا ركبت السلسلة ياك، غنقلبوها باش نصايبوا هاد الشكل اللي حنا باغين. هانتوما يا قلبوه صافي، كنقلبوه بحال ما هكا، كنقبطوه هكا. وغادي نخيطوا هادي من هنا ونخيطوا هادي من هنا، وعاد غادي نلصقوا هادي بحال ما هكا. نتمنى تكون باينة وواضحة لكم مزيان. هانتوما دابا ملي كنقلبوا سميتو، نقلبوا الثوب ديال هذا ديال سكاي، بلا ما تحتاجوا ديروا الزيت. هنا ضروري la rythme، ضروري la rythme. صافي شوف دابا ندوروا الجهة الاخرى حتى هي نخيطوها بنفس الطريقة، نخيطوها من هنايا صافي، وعاد غادي نجمعوا الثوب. عاوتاني هنا نكرر الخياطة. هانتوما نتمنى يكون باين. دابا غادي نجمعوه هكا. صافي، وغنخيط من هنا، غنخيط من هنا لهنا. يمكن قبيلة ما كانش واضح لكم مزيان، شوفوا دابا يا كما قلت لكم ما كنستعملش نهائيا سميتو، قلت لكم ما كنبقاوش محتاجين نديروا الزيت ملي كنكونوا قالبين السكاي. كرر الخدمة هنايا، كرريها مزيان. نفس الطريقة هنا. هانتوما نفس الطريقة حتى هي هنايا، كنكرروا الخدمة الخياطة. كانت تسرب ليا الخيط، تحل ليا الخيط من البرا. هانتو كتكرروا الخدمة ضروري في هذه المنطقة هذه، هاد البلايص كرروا فيها الخدمة باش تجيكم خدمة متقونه وزوينه. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي هذا بسطام كبير، يعني ماشي صغيور، كيجي زوين. نكملوه وغادي نشوفوا الشكل ديالو النهائي. دابا غادا نصايب هذا، نصايب ديك فاش غنعلقوا الشوشه. اسمحوا لي راه وليداتي يقتلوني، اسمحوا لي وصافي. باش نعاود نسد هاد الخياطة هادي كندير ليها ال doublure اللي فايته مقدمه معكم انايا. غادا نسير غنوريكم شنو هو ال doublure. ها انتم شوفوا ال doublure ديال اللي كيتخدم به السكاي، اي موديل في السكاي. دابا انا غادا نخدم هنا باش نثبت هاد البلاصة باش الخياطة تكون غاده مقاده باش ما تبقاش تسرب، حيت كاين السكاي. صافي غندير الجهة الاخرى حتى هي بحال ما هكاك. شفتوا كيفاش كيجي باش ملي كنقلبوا سكاي ما يبانش لينا الخياطة. نفس الطريقة غنديرها للاخرى حتى هي نفس الطريقة. نتمنى يكون ما كيتسمعش الصداع ديال الدراري، راه عندنا مشكل. ها انتم الحبيبات كنقراطيو هادشي اللي زايد. ها انتم باش ملي نقلبوا سكاي ما يبانش لينا هنا، ما تبانش الخياطة. شفتوا؟ باش ما يبانش لينا الخياطة، باش يجي البسطام المنظر ديالو زوين. دابا يا غادي نرخو ليه الشوشه ونصايبوه، وغادي ديك الساعة نشوفوا الشكل النهائي ديالو. غادي نخيطو هادي خديت فيها 2 متر، 2 سنتيم عفوا 2 سنتيم ونص، وهنا خديت 4 سنتيم في الطول باش هادي غنعلق فيها ديك الشوشه. كنطويها بحال ما هكا وكنعاود نطويها بحال ما هكا باش كنجيبوها مقاده، وعاد كنطويوها هكا، وعاد كنخيطوها باش كتجي تدخل لينا في الراس ديال السلسلة، يعني في الراس ديال السلسلة. نديروا لها حتى هي الزيت، لان كما كنقول لكم السكاي ضروري الزيت، بلا زيت ما يمكنش يدوز لكم في الماكينة. ما تحتاجوش ديروا la rythmo هنايا، حيت هنا غادا تركب فيها الشوشه. ها هي هذه كنركبوها هنا في الراس ديال السلسلة بحال ما هكا، ولكن انا غنركبها في البسطام بحال ما هكا. شفتوا ما كيبانش لكم هنايا واقيلا مزيان. كنركبو هنا وكنركب الشوشه هنايا وكيجي داك المنظر غزال. هانتوما دابا وغنجيب هاد الشوشه وغادي نبقى ندور بحال ما هكا، نخليها هنا بحال ما كتبقاو غاديين بيها نتوما كدوروا هكا. شفتوا يدي حابساني بحال ما هكا. شوفوا باش شفتوا دابا يا غنصيب ليها حتى هي واحد الطرف ديال السينته من هنا صافي، باش كتجي الشوشه باينة وكتجي غزاله وزوينه. شوفوا دابا انا ركبتها كنخيطها غير بالايد. عندك ال colle، يعني ال colle spéciale كديريها ليها، ما كاينش كتشديها غير بواحد الضريبات خفاف، ولكن خصك تعرفوا كيفاش ديروا الغرزه ديال اللون، كتمشي بحال كأنك مخيطاها في الماكينة. هانتوما ندخل كتبان بحال كأنني مخيطاها بالماكينه. فهاد الموديل البنات والله تا غزال وزوين، يعني مطلوب في السوق، يعني اي حاجة من دماغكم راه اي حاجة ديريها كتمشى في هذا الوقت هذا، اللي اي حاجة يمكن لكم تخدموا فيه. الناس راه يعني الناس كتقلب مساكن على الخدمة، ما نكذبوش. ولكن الخدمة بحال ما في البيت موجودة. اللي عنده محل يمكن يعمل، اللي عنده في البيت ديالو راه يمكن يعمل. انايا هذا كنعمل من البيت ديالي، يعني باركه مع وليداتي، كنقضي الشغال ديال البيت ديالي، كندي ولادي للمدرسة، ولكن فين كنجي ان شاء الله كندخل كنكمل شغالي كنمشي نخدم. ها انتم معايا شفتوا كتجي بحال كأنك انت خادماها بالماكينه. صافي كتثبتي الغرزات عندك مزيان وكتبقاي غاده بحال ما هكا حتى كتكمليها، ما كتبانش انك مخيطاها بالايد. يعني الانسان اللي كيكون اللي كيعرف يخيط راه كيعرف يدير اي حاجة. صافي ها لصقوا البرا ورجع. شوفوا مزيان هاد البسطام هذا هو اللي قلت لكم خدمت فيه 7000 حبه ومشات تبارك الله. يعني ال commande كان غادي غزال. ها هو الشكل النهائي ديالو، شوفوا الشوشه كي جات، جا النيضر ديالو غزال. هذا تخدموا فيه كاع الالوان، الالوان كلها مطلوبه. الموديل ديالو زوين وانيق في نفس الوقت. يعني يمكن لك تعملي اي حاجة من البيت ديالك. هذا راه يمكن لك تعمليه حتى شنطه كبيرة، يعني sac اللي كنديروه في الكتف، يمكن لك تعمليه بحال هذا الموديل. الا كان عندك الدماغ راه اي حاجة يمكن لك تعملوها سهلة. شوفوا كيفاش كيجي في الشدة ديال الايد. هانت انا حيت كنصور غير بيدي كاينش اللي مساعدني. هانت شوفوا. ايوا ردوا عليا البنات، ما تبخلوش عليا من الاراء ديالكم، قولوا لي واش عجبكم ولا ما عجبش، قولوا واش هذا الموديل واش زوين، واش يعني ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم زوينة. ما تنساوش حبيبات راه بكم نتوما باش كنوصلوا، بكم نتوما باش كنطلعوا، بكم نتوما باش الناس كتعرفنا، بكم بزاف د الحوايج. فنتمنى البنات تستعملوا هاد يعني هاد الموديلات اللي انا كنحط، تستعملوها وتخدموها ومن دماغكم تزيدوا، يعني من دماغك انت باركه في البيت ديالك وتزيدي اشكال وانواع. وهذا الموديل هذا والله الا كما وريته للسيد، انا دابا خدمته قدامكم كما خدمت، طلب ليا فيه 7000 حبه خلال اسبوع، خدمت 7000 حبه. ساهل وبسيط، واللي شاف يقول ما شاء الله. والله يكثر خيركم، وما تنساونيش من التعاليق ومن ال like والاشتراكات باش تحفزوا هذه القناة غادي يطلع شوية. الله يكثر خيركم. فانا كنجيب لكم ديما الجديد، واللي حب شي حاجة بغاها مثلا يخلي لي commentaire، راه انا غنجاوبكم وغادا نخدم داكشي اللي نتوما طلبتوه مني. يلا حبوباتي، شكرا لكم بزاف، شكرا للدول العربية كاملين، شكرا للجزائر، شكرا لتونس، شكرا للخليج، شكرا لمصر، شكرا لكم كاملين، وتبارك الله عليكم ولاد بلادي. نهاركم مبروك، وما تنساوش من بيتك راه يمكن لك تستعملي مشروع. يلا حبيبات ديالي تبارك الله عليكم، ونشوفكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. يلا وبارطاجيو لي الفيديو، الله يعاون.